بتطير على شكل سبعة. بس قبل ما نقول لايك وفولو واكسبلور، المهم بتطير على شكل سبعة ليه؟ عشان تقاوم جاذبية الهواء والأرض، علشان بيبقى فيه ضغط هواء. لما يطيروا مع بعض كثافة الهواء بتقل في الرياح، لأن انتوا عارفين في حاجة اسمها ضربات هوائية كده قوية بتبقى في الجو. تمام. المهم أول القيادة بتاعت الأولاني ده بيبقى رئيسهم اللي هو في الأول على شكل سبعة. لما بيتعب بيجي ورا وحد تاني بيقود المسيرة علشان ميتعبوش، واللي ورا لما بيشجعوا التانيين علشان يطيروا مع بعض، يبقى كده يعرفوا يطيروا.